مرحبا، كيفكم؟ اليوم الفيديو رح يكون عن تحدي الحلاوة الحامضة. وقبل ما نبلش الفيديو لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب. يلا نبلش. طبعا اليوم الفيديو هو تحدي الحلاوة الحامضة. طبعا هاي مصنوعة في الصين، فرح تكون كتير حامضة. هاي الفيديو شكله. طبعا احنا فتحناها، كل واحد فيه 5 حبات، يعني ما بحطوا أكثر لأنه صراحة كتير حامض. فهلا رح أقرأ لكم شو مكتوب ورا. ما رح يبين عندكم. اسم المنتج: حلوى حامضة متعددة النكهات، مكونات سكر شرابي وزنجبيل حمض الماليك والنشا. طيب لحظة شوي. تاريخ الإنتاج مطبوع تحذير. هون حاطين تحذير: هذا المنتج غير ملائم للأطفال. أيوه حط كلمة. هذا المنتج غير ملائم للأطفال تحت سن 3 سنوات والصنع في الصين. فهذا المنتج ما بلائم يعني للأطفال تحت سن خلاص أنا دقته قبل مرة ما حبيت إني أعمله. ما هيك شكلي حبيت فيه أكثر من نكهة عنب، بس لا حامض نوون نفس الصحونة يعني وليمون وفراولة وبنانا. بس الألوان كلها نفس الطعم. بس آخرها بس تختلف النكهة شوي. النكهة، لكن الحمض نفس الطعم الأحمر. يلا نبلش النهدي. أول شي رح نبلش بالنهدي، فخايفة كتير. يلا أول شي خلينا دقته بس لحد الورقة. افتحي هيك تكون الحبة. صور يعني كده بالواحد بضل بالجنب. هاي مرح. طبعا هاي الوسخة كتير. شو بدكم في الوسخة هذا انت يعني؟ يلا فرح نبلش. يلا غمض عيونك. رح اطول هذا اللون. لا واحد ثلاثة. انا بورجيكم اللون الاحمر. انا اللون اللي هو النهدي. اذا ما قلت تشرب مي خسرانة. انا مبيني كسوة. طبعا حنرجع لكم. طبعا لا تفكروا اني شربنا مي. ماما كانت بتنادي علي فرحت اشوف شو بدها. حامض لدرجة بدي استسلم انا. طبعا انا اللي بدق فيها على كولا. صح، عندنا كوكا كولا فراولة. ضل معاي 4. رح نرجع لكم. هلا انا راحت الحموضة. نروح للجولة الثانية. فهلا الجولة الثانية ويلا رح اغمض. هاي خذ هذه. طلعت لي برتقالية. طلعت لي مرح. شو مرح حامضة؟ طبعا انا كانت رح تنزل ريالتي. انا ما كنت بشتهيها يعني. بسم الله. هذا احمر. ديناي صاروا ينغزوا. اوي والله عن جد حامض. ما بنصح اي حد يجربه. كان معي 3 لما كله نقطة بوينت. برافو في خير الحبة. هلا رحنا الجولة الثالثة. طبعا راحت الحموضة الحمد لله. بس أول لساني بلش يتحفر. رحنا الجولة الثالثة. فهلا الجولة الثالثة. يلا هذا بس 5 جولات. عندنا 3 حبات وأنا يلا بسرعة. نفس النوع كمان.
وصلنا مع بعض 1 2 3 يعني لازم أنا أقولهم. تحسوا فيي أي ده طلعت أحمد صح. أيوة عن جد هذا نصنع من السين والله عن جد. راحت الحموضة فنروح على الجولة الرابعة. فهلا الجولة الرابعة يلا. واو واو طلع الأصفر فيلا. لا أنا نفسه تمي صار. أوه أي حفر لساني. ما بقدر. ننتقل للجولة اللي بعديها. فهلا الجولة الخامسة والأخيرة. طبعا كنت أنا ما تقولوا أرى لأنه أجا. بسم الله. هلا رجع أبوي نادى علي. ضغطت أنا. سكت الشبابيك عشان تضجع. نروح إلى المؤخرة ونقدم الأخيرة. طبعا هلا النهاية. فيلا بس هذا كان فيديو اليوم. إن شاء الله تكونوا استمتعتوا. حبيتوا لا تنسوا لايك شير سبسكرايب. ومع السلامة. بحبكم.